فنعتبر أن مكانة هذا الرجل ضرورية في الوقت الراهن لبلادنا. ما عندناش أي مركب نقص، فيه أمثلة في كل دول، فيه كما يقولوا des périodes transitionnelles. Une période transitionnelle لما يقودهاش واحد عنده كل الكفاءة وكل القوة الإيديولوجية، من الصعب جدا باش ننطلق إلى مرحلة جديدة.